انتم الليلة عم تخلوني احس شو انا بعطي للاولاد تبع جمعية تمنى، الاولاد المرضى بتمنى. انتم الليلة بوجودكم رجعتوا لنا القوة مثل ما نحن بنرجع القوة لاولادنا. Thank you. Thank you لل sponsors ليا Assurex، GS and المازا. هاي اول مرة بحط عوينات. This is the past. هلا بدي اقول لكم ال future، كيف بدنا نقدر نوقف على اجرينا. بدي اشكر ال board members يلي سوا طلعنا بفكره لتكمل تمنى، وهن ماتر نبيل مخلوف، ماتر هلا باللمع، مها الشاعر، ريم علي احمد، رندا ارمنازي، وهانيا ريس. شو هي الفكرة يلي طلعنا فيها؟ في فكرة هي انه نحول مكاتب تمنى لبيت ضيافة. في اوعدكم من هالليلة حترجع تمنى توقف على اجريها وتحول كل دمعة حزن من كل طفل مريض لدمعة فرح. Let's enjoy the party. وينك كريم؟ كريم، it's your turn. Thank you and enjoy the night. برافو عليك.